بسم الله الرحمن الرحيم. كيف الحال؟ معاكم المهندس وليد ناصر. معانا جهاز دل E6440 بي، مشكلته طافي كليا كما هو مبين لنا الآن في الصورة. بعد أن نوصل الشاحن إلى اللابتوب نريد أن نشغل اللابتوب الآن. هذه النقطة زر الباور، نريد أن نشغله لكن لا يستجيب معنا، طافي كليا. فأنا نريد أن نشغله وهو لا يستطيع أن يشتغل معنا. بعد أن قمنا بفحص المذر بورد واللوحة تبين لنا أنه يوجد يعني في بطارية البايوس يوجد الفولتية ليست طبيعية كما هو مبين لنا الآن. قسنا بطارية البايوس بجهاز الملتيمتر بوضع الفولت الدي سي كما هو مبين لنا الآن. بطارية البايوس تعطينا 1.7. هذا القياس ببطارية البايوس يعتبر نوعا ما ليس سليم، لأن بطارية البايوس تأتي في حدود 3 فولت 3.3. هذه تعتبر أن البطارية سليمة. إذا كانت مثلا 3 فولت أو 3.3 فولت في هذا الحدود تعتبر سليمة، لكن إذا كانت تعطينا نفس هذه القراءة 1.7 هذا يدل أن فيها تلف بطارية البايوس. الآن نقوم بتبديل بطارية البايوس التالفة، هذا البطارية التالفة بأخرى سليمة. الآن نبدل هذا البطارية التالفة بالأخرى السليمة. الآن نقوم بتوصيل المذر بورد والجهاز إلى الشاحن. الآن نقوم بتشغيل الجهاز. من هنا نقوم بتشغيل الجهاز. بدأ يشتغل معنا، لكن عند الأجهزة الدل عند تغييرها بطارية البايوس في البداية تتأخر بعض الشيء ثم تشتغل معنا. الآن كما هو ظاهر لنا بدأ يشتغل معنا بشكل جيد بعد تبديل بطارية البايوس. الآن مثلا نقوم بإيقاف تشغيل الجهاز، توقف معنا الآن. نقوم بتشغيله من هنا من هذا الزرار. يشتغل معنا بشكل جيد وتم حل المشكلة، وذلك بتبديل بطارية البايوس. في هذا الموديل يمكننا أن نقوم بتبديل بطارية البايوس من دون أن نقوم بفك الجهاز كامل، لأني فكيت هذا الجهاز لكي أفحص اللوحة بشكل عام. لكن إذا أردنا أن نغير البطارية البايوس بإمكاننا أن نزيل الكفر هذا اللابتوب من تحت ونغيرها بدون أن نفكه كامل. وتحية للجميع.